السلام عليكم يا اخواني في الله، كالمعتاد يوميا وصفات تقليدية بمكونات بسيطة جدا وفعالة بإذن الله. نحن في فصل الشتاء، ولاحظنا كثير من الناس من يعانون بنزلات برد حادة فيها كحة مفرطة وسعال مفرط، وكذلك مصحوبة بالإسهال. إن شاء الله اليوم جيت نشارك معكم هذه الوصفة البسيطة التي متوفرة منزليا وبثمن رخيص جدا. أي شخص به سعال حاد أو نزلة برد حادة وكحة وسعال مزمن، وكذلك إسهال، وكذلك ألم في الحنجرة. هذه ملحوظة بزاف الناس، كثير من الناس في يومنا هذا، في هذا الموسم هناك من يعاني من السعال المزمن والإسهال وألم في الحنجرة. العلاج بسيط جدا. إذا غلى الليمون فهو يفيد في السعال المزمن، وهو يعالج الإسهال. إذا ما شرب عصير ليمونتين على نصف كوب ماء، وكذلك يستعمل كغرغرة لالتهاب الحنجرة واللوزتين. الوصفة سهلة. تأخذ عصير الليمون مقدار كأسين، وتضيف لهم نصف كأس ماء، ونقوم بغليه. يغلى في على نار هادئة، فتشرب ذلك العصير، كأسين إضافة نصف كأس ماء تشربه، فإنه مفيد للسعال وللإسهال، وإذا غرغر به أفاد في الحنجرة وآلامها، وكذلك يعالج اللوزتين. أظن أن هذه الوصفة سهلة وبسيطة في متناول الجميع. أسأل الله العفو والعافية في الجميع، وتبقى بالاشتراك في القناة ونشر الفيديو قدر المستطاع لتعمل فائدة، والضغط على اللايك ديزلايك أز يو لايك. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.